قالوا ناس زمان كاين اللي تزاد ولقى، وكاين اللي تزاد وشقى، وكاين اللي شقى وما لقى. وقالوا الشوف ما يبرد الجوف، والنعجة ما ترضع الخروف. اصبح الخير ولا مسا الخير على حسب الوقت اللي تشوفوا فيه la vidéo تاعي، la vidéo تاع سمسومه في قناتي الجديدة روتيني البسيط في الريف. وش راكم صحاباتي واخواتاتي؟ ان شاء الله تكونوا لاباس وبخير متهنيين ان شاء الله يا رب العالمين. كما شفتوا بديت لكم الروتين بكل نشاط وحيوية، كملوا برك معايا الاخير. اليوم اني جيت نخلف لكم الغياب، اليوم جيتكم فيديو طويل، وفي الاخر قولوا لي واش رايكم، est-ce que تحبوا les vidéos طوال ولا القصار، يعني تاع 10 دقائق 12 دقيقة، ولا تحبوا كيما هيك 19 20 وحتى اكثر. واكيد انا راح نلبي رغباتكم حبيبه قلبي. كما شفتوا البنات نوض الصباح فطرت، اني صورت لكم شوية في الجردينه، وباذن الله الفيديو الجاي راح يكون جولة تهبل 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 في جردينتي بعد ما نحينا لها الحشيش وهكا. المهم ما نحرقش عليكم الفيديو الجاي، نبقاو في الفيديو تاع اليوم. كما شفتوا هنا بعد ما فطرت وكل شيء، جيت جبت هذا واش بقى عندي خضرة، يعني الخضرة هذه عندها قريب اسبوع في الفريجيدار، شوية تاع كرنب، شوية تاع سناريه وجريوات وهكا، وهذاك الخيار، عندي سلطة مغسوله، كعبه بطاطا، شوية ثوم، فلفل حار، وهذه هي البنات، وبصل. هنا راح نوجد البرمة تاع الكسكسي. للامانة البنات، وهذاك واش عندي دجاج، عندي غير هذا الكويس البنات. قلت لكم للامانة البنات، شوفوا هذا الكسكسي كنت راح نديرو للعشاء ماهيش للغداء، فهمتوا؟ بس انا تفتفت البرمة تاعي الصباح، ومن بعد على 12 حطيتها طيب، خاطر كان عندي في الغداء كان عندي الكسرة، ودرت معاها يا البنات قليت معاها الفلفل، فهمتوني؟ قليت الفلفل الحلو للغداء، ودرت الكسكسي للعشاء. الكسكسي ديما نشارك معاكم الطريقة تاعي. المهم البنات كما راكم تشوفوا قصيت البصله المرة هذه ما رحيتهاش في ال hachoir، قصيتها بيدي برك، درت زوج سنات توم ولا ثلاثة، ما كثرتش ما درتش التوم كامل. وقصيت الخضرة تاعي ونقيتها وغسلتها اكيد deux fois، وحطيت هذاك ال morceau تاع الدجاج اللي عندي، وحطيت البرمة. تسمى درتو غير على جال البنه البنات. هنا ما كان عندي دجاج، ما كان عندي خضرة، هذا واش بقالي حتى زعما للعشيه هذه اللي طيبت فيها الكسكسي العشية، باه يجي الزوج يقضي لي. تسمى كي يجيني مع العشية يا البنات يكون راح الحال، باه نولي نغسل الدجاج ونتفت في البرمة وهذيك العشاء يطيب لي retard. على بها انا نفضل ديما كيما هيك. المهم هاكم تشوفوا للامانة هاو الحليب مازال محطوط من اللي فطرت البنات، الحليب محطوط، تسمى يعني باش ناكد لكم باللي درتها الصباح. المهم لا علينا، البرمة تاعي هاي تتقلى، وديما نحب نحرك انا البرمة تاعي كيما هيك باش ما تتكسرش هذيك الخضرة يا البنات. كي نحركها بالطريقة هذيا نحكمها منا ونهزها باش الخضرة تاعي ما تتكسرش، خاطر كون نحرك بالمغرف اكيد الخضرة راح تتكسر كاملة وتفسد. وهنا ذا وين تفكرت الحمص اللي كنت شمخته نهار من قبل، الحمد لله بركة كي تفكرت. و même نتوما اللي ما عندهاش حمص مشمخ تشمخ الحمص، اللي ما عندهاش حمص في الدار تروح تشري الحمص. هكا انا ديما ننساه الحمص ديما ديما يا البنات. كيما شفتوا المرة اللي فاتت اللي درت الكسكسي كنت سقسيتكم في الفيديو قلت لكم البنات وش هي الحاجة اللي ناقصه في الفيديو تاع اليوم، واش ما درتش. الاغلبية تاعكم جابوها قلتوا لي الحمص، نسيتي ما حطيتيش الحمص. انا عندي problème مع الحمص. المهم هاني حطيت البرمة تاعي تتقلى. قولوا لي انتم واش حوالكم، واش حوالكم مع القراية، مع الاختبارات، مع الحفاظه. ربي قدرنا وربي ينجح وليداتنا وربي يصلح فيهم. وهذا مكان يا البنات. هنا بعد ما تقلات مليح زدت حطيت لها المغرف تاع الطماطم، ودرك كي نكمل نقليها ونمرقها البنات نجبد الكسكسي تاعي نديرو نغسلو ومن بعد نسومو. كيف نقولوها، نغسلو ومن بعد نسومو، نغسلو ومن بعد نسومو. راحوا لي الهضرات l'essentiel. اكيد نصب عليه الماء المرة الاولى، نغسلو كش ما فيه شوائب نسيحهم، نسيح هذاك الماء تطلع كاش غبرة فيه ولا الفوق، ومن بعد نعاود نصب له الماء، نخليه شوية يشرب هذاك الماء، ومن بعد نصفيه ونقطرو مليح وندير له الزيت والملح ونحطو يفور. هنا جبتكم باه نشوفوا، قلت لكم كتكوته وراقد ال chambre هذيك المقفولة، ال chambre تاعي نظمتها، ال chambre تاع وسيم رتبتها، بصح نسيت ما حطيتش، ما عدلتش هذه برك المخدة. شوفوا يا البنات، شوفوا انا les chambres، وقولوا لي نتوما كل وحده تقول لي التجربة تاعها. انا في داري ال chambre تاعي تترتب بالخف. ال chambre هذيك تاع القعاد، malgré chambre القعاد وكلش فيها، وكتكوت صغير بسلامته فيها وكل شيء، بصح يا البنات ديما مرتبة وتترتب بالخف. بصح ال chambre تاع وسيم يا البنات، ال chambre تاع وسيم، ال chambre تاع وسيم، قلت لكم ال chambre تاع وسيم، السرير تاعو يا اختي، نوض نجي نلقى زوره مطيشه في الارض، المخدة مطيشه في الارض. شوفوا هنا وين حطيت المطارح البنات، هنا تهنيت منهم. حاطه ثلاث مطارح تما جنب الخزانة هذيك تاع وسيم، والخزانه تاعو القش مطيش في الارض، الباب تاع الخزانة محلول، تقاشر مطيشه. كي يغسل وجهه يدي معاه البشكير ولا السرفيطه، كان يقولها السرفيطه، يديها معاه لل chambre تلقاها مطيشه. l'essentiel نرتبها بالسيف، نرجعها تشبه، نخرج دورة نرجع نلقاها كيما كانت، يعني يدخل ليها غير مرة يعاود يخلط كلش ويطيش كلش في الأرض. تعبتني تعبتني. من بعد جيت بيكم لهنا البنات، كنت نغسل في القش كيما شفتوا. درك نغسل في القش هذا اللي خدم فيه وسيم، راكم تشوفوا فيه التراب. غسلت الاول القش تاعنا normal وحطيته ينشف، واكيد عمرت الماء، راكم تشوفوا العين ماشيه. ومن بعد جيت هذوما الحوايج اللي خدم فيهم الجردينه، في الفيديو الجاي اني نعت لكم. نحى الحشيش كامل اللي داير بالدار، ونحى الحشيش اللي في الجردينه، ولات تهبل البنات ما شاء الله. دركا تليق حتى للقعاد ولا، وان شاء الله الايامات الجاية نزيدو نخدموا فيها حوايج خلاف. المهم دركا نحالي الحشيش هو الاول، وشغل على خاطر على بالكم دركا دوك يجي وقت يكثروا الفيران، وحنا في منطقة ريفية، يكثروا شغل الحشرات، البعاعيش، راكم تعرفوا. déjà ذاك النهار كتكوت هاو القش الاول عصرته، قلت لكم بقى السروال تاع الجين راح نحطه وحده. قلت لكم الكتكوت مسكين ما على باليش قرصته دبانه ولا كاش حشرة ما شفتهاش، انا خليته normal. درك سخن الحال عاد ما نلبسلوش تقاشر، نخليه هكاك. و des fois يعني هي كي قرصته كان راقد البنات ومغطي وكلش، بصح تعرفوا كي يكونوا الاولاد راقدين يتحركوا يتنحى عليهم الغطاء. l'essentiel لقيته مقروص على رجله، تنفخت رجله يا البنات يومين وهي مسكين بامبونه ولات نفاخه رجله، ما على باليش واش قرصو. يعني sûr sûr يكونوا كاش حشرة جات من برا دخلت على الطاقة ولا ما على باليش. على بها لازم ننظفوا المحيط تاع الدار من برا، من الحشيش ومن هذاك الأعشاب. المهم يد البرا مع العين، يد مع الغسيل، يد مع المسيح، يد مع الفرزة تاع الشنابر. هاكم تشوفوا هنا هذا الكسكسي يا البنات، اني خلطته شوية مخدوم باليد، هاكم تشوفوا فيه سوسه. هذاك اللي مخدوم باليد هو اللي درت فيه السوسه، اما هذاك تاع المشرى jamais لقيت فيه سوس ولا حاجه. خلطتهم وجوني ما شاء الله البنات. وش هي متوسط في زوز، اللي مخدوم باليد كسكسي متوسط، والاخر هذاك تاع المشري كسكسي متوسط. من بعد هنا وسيم كان في راح يعني كان يعني برا، ومن بعد كي جا جاب لي الخبز. شوفوا من رايوه، والله ما قلت له جيب يا البنات، عندي الكسرة معوله على الكسرة نتغداو بها، والعشاء الكسكسي للعشاء. déjà راكم شفتوني مديره شوية كاطو في الكسرة، راح نديرو فطور الكتكوت. قلت لكم جا جاب لخوه، كانوا عنده دراهمات، تفكر خوه جاب له la yaourt nature، جاب ليه هو التونه، هذا واش يحب. شوفوا البنات، السردين ما ياكلهاش، وكامل انواع الاسماك ما ياكلهاش، ويحب هذه ال thon تاع الطوماط. يعني كنت زعما قلت لكم هنا حنفطر كتكوت، درت له كعبه واحدة الكاطو، خاطر الايامات هذه ما ياكلش، نقول ندير له كعبه برك وكي ياكلها نزيد له. ومن بعد كي جاب له وسيم هذاك ال nature، وليت وكلت له nature، خاطر النهار هذا ما كانش عندي nature ولا تفكروا وحده. ان شاء الله ربي يحفظ وليداتي ويخليهم لبعضاهم ان شاء الله، ويحفظ وليداتكم من كل البنات، وربي يحنن القلوب، وربي يطيب العشرة ان شاء الله في ديارنا كامل. وكيما شفتوا لهنا قلت لكم نرجعوا للكسكسي، قلت لكم انا يد هنا ويد اللي هنا، اصلا نحب نخدم كيما كاين وحده تقول لك بالك لا علاه خلينا نوجد الغداء. هنا الفلفل مازال ما غسلتوش خلاه للغداء، خاطر الفلفل ساهل 2 دقائق وهو وجد. قلت لكم يا البنات انا نحب كيما هكا نحط القش يتغسل في الماشينه وندخل للدار، هاني نطبق، هاني نفرز، هاني نمسح، هاني نطيب، هاني نغسل في الماعن. كي تحبس الماشينه نروح نبدل مثلا الغسله ال deuxième، ولا نروح نشل، ولا نروح نعصر، نزيد نخليها تخدم ونعاود ندخل للدار. شغل يد هنا يد لهيه. من بعد زوج سوايع ولا ما باليش انا نلقى روحي كملت شغالاتي كامل مع بعضاهم. ما نحبش كل خدمة ندير لها طريق وحدها، هكاك نجيبها نهار complet حتى لليل وما نخلصش. هنا اكيد تقولوا سمسوم واش قاعدة دير؟ فرغت la sauce تاع الكسكسي وفرغت الكسكسي باه زعما نزيد نغسل. déjà كنت غسلت الماعن هنا، قلت خلي نزيد نغسل البرمة الكبيرة اللي طيبت فيها ونفرغ في برمه صغيرة. ولا الكسكسي نحيته من القصعه اللوح حطيته في هذه البنات ال cuvette. قلت زعما نلم عليا نقص الماعن على قد ما نقدر، وانا غير قاعدة نكسر في راسي لهنا. اليوم زعما قلت نغسل كل شيء الصباح، ما نخلي والو حتى زعما للعشاء تبقى لنا غير هاني نغسل في la plaque. قلت لكم قلت تبقى لنا غير الواحد، قلت بقى لنا غير الماعن تاع العشاء. normal قدرت نغسلهم، الا ما قدرتش normal خليهم للصباح يا اختي ونجيبها. هذه مر نهار كامل وانا نغسل في الماعن، ماشي نهار كامل بصح صبحة كاملة. قلت يا ريتني خليتهم العشية برمه برمه، زي البرمة الكبيرة زي صغيرة راني غاسله. هذا كي كملت كلش وقعدت قلت والله غير نكسر في راسي في الباطل، كان خليتهم الماعن تاع الكسكسي حتى لليل. المهم البنات قلت لكم علاش انا نحب نخدم خدمتي هكا كل مع بعضها، مع الغسيل مع الطياب مع هذيك. علاه دركا البنات انا كون نقول مثلا خلينا نوجد الغداء ومن بعد نروح نغسل. هاني وجدت الغداء par exemple في كملته على 10:30 ولا على 11، نروح نغسل، نزيد نضربها مع ذاك العين، نعمر الماء نقول وحده على الاقل نص ساعة. هيا كملت الماء نقول خلي نزيد نغسل القش، هاني نلقاها ما جيت نغسل القش واحد الساعة ولا ساعة ونص. على بالكم نحي هذا القش وحط هذا، هذا لازم تعاودي لهم الغسله ال deuxième، هذا فيهم 3 غسلات، هذو غسله واحدة، هاكم تعرفوا. ثم الماشينه تغسل وانا قاعدة قدامها عستها، هذيك هي. ما نزيد نكمل القش نرجع لهذيك، بزاف بزاف شغل. من كنت راح نكمل خدمتي نخدمهم كامل مع بعضاهم، نكمل في زوج سوايع ولا 3، نولي من كنت حنكمل على 11 ولا على 12، نولي نكمل خدمتي على بالك على 4 تاع العشية ولا 5، و ça dépend تفضل الخدمة ولا ما تفضلش. على بها ما نحبش ندير كل خدمة طريق وحدها. surtout غسيل القش البنات، غسيل القش نحط قش في يتغسل ونروح نشوف حاجة خلاف، ما نقولش لا لا انا الكوزينة مازال ما غسلتش الماعن ولا مازال ما طيبتش، حمك الله، ولا انا مازال ما طيبتش خلي حتى نكمل خدمتي في الكوزينة ومن بعد نخرج برا نغسل القش. لا انا ما نحبش كيما هكا. وقولوا لي نتوما واش رايكم. هنا بعد ما طاب الكسكسي غسلت الماعن نظفت كل شيء. هنا مازال لي غير الفلفل ما قليتوش، وانا غلطت غسلت la plaque قبل الفلفل، قبل ما نقلي الفلفل، هذه هي الغلطة اللي درتها. malgré هكاك وكملت غسلتهم الماعن تاع الغداء، مور ما تغدينا بعد على 12 و c'est bon. هنا قلت لكم هذاك الثوم درت 2 سنات ولا 3 صغار، يعني صغيور الثوم هذا وجديد البنات، مازال صغيور كيما هذوك السنات اللي شفتوهم صغيرين. درت 2 ولا 3 في الكسكسي، ودرت الباقي هنا هكا اني قصيتهم وحطيتهم، درت شوية ملح ودرت واش درت معاه. هنا ما عنديش الفلفل الكحل، النهار اللي درت la vinaigrette ما كانش عندي الفلفل الكحل، وحطيت معاه الزيت واش حطيت وخلاص، زيت زيتون والخل. هذه انا ندير زيت par exemple ندير مغرف خل، ندير 2 مغارف زيت وهكا، وقيس مثلا فنجان خل 2 فناجل زيت. كي يكون عندي فلفل كحل نديرو، الثوم نديرو، طرونشة تاع قارص، déjà عندي طرونشة تاع قارص لداخل معاهم من قبل، تبنن لي الخلطة. تقدروا ديروا حتى طرونشة تاع الفلفل الحلو، طرونشة تاع الطماطم، هذو كامل يبنوا. ومن بعد جيت لهنا القش اللي نشرتو، هذا هو القش اللي نشرته، ديك 20,000 لقيتها في السروال، ومن بعد نسيت وين حطيتها. من هنا كي نشرت القش ما على باليش بروحي وين ديتها، نشرت شوية برك القش ما نشرتوش كامل. المهم قلت نصور لكم شوي ندير لكم تحفيز. هذه نهار اللي نغسل القش بزاف البنات، اصلا هو معصور القشه، وكما قلت لكم غسلت حتى الحوايج تاع الخدمة كيما ذيك ال serviette الكحله تاع الخدمة. وقلت لكم البنات نهار اللي نغسل القش بزاف، ننشر شوية هنا في الكراج وشوية الفوق في السطح، كي يكون القش قليل ننشرو غير في الكراج. ومن بعد هنا هاو في الليل درت غير مقتطفات. الليلة ذي حضر بابا يعني صدفة، ماشي تعشى معانا، جاب لي الزوج في الليل الدلاع والسلاطه كانت عندي من قبل وخلاص. هذه هي نعمة كريم. على بالي كاينين واحد الناس راح يقولوا لي علاه تحطي الخضرة عشوائي. ولفت، ماشي زعما ولفت، انا كي نكون وحدي ولا يكون عندنا ضياف والله نديكوريها، surtout الله يبارك تعود هاك الخضرة بزاف. عندي صحن اكثر من هذا، ذاك تاع التاجره، حنا نقولوا له التاجره، نحط فيه ونديكوري الله الله. mais كي يكون الزوج في الدار الزوج ما يحبهاش مديكوري، يقول لي حطي هكا عشوائي. هاي يا سيدي، c'est bon. هنا في الليل، هذه في الليل زاد عاني ربي وغسلت الماعن الحمد لله، كي يصبحوا هكا نظيفين الدنيا وما فيها. هذه هي، غسلتهم وشليتهم وحطيتهم هنا يستقطروا. هذه مور العشاء البنات. هنا قاعدة نقول لكم كي يستقطروا مليح باش نحطهم لهنا الفوق في السلة، وخلاص هذه هي. ومن بعد جينا لهنا، هنا البنات عندي واحد زوج نباتات كانوا في بيت القعد، دوك نصوركم ثاني الفيديوهات الجايين يهبلوا يهبلوا les plantes تاعي يا البنات، نصورهم لكم في الفيديو الجاي. هذه القهوة اني نلم فيها، راح نلم زوز ولا ثلاثة، مهم يعود الكاس في النص ولا نديه نديرو لواحد النبتة، خاطر مسكينه كانت في الطاقة تاع بيت القعاد وهملتها، ما نشربهاش ما نشربهاش ما نشربهاش، نبته تهبل تهبل، انا نسيت اسمها بصح دوك نعتها لكم في الفيديوهات الجاية، ما على باليش الفيديو اللي جاي ولا اللي بعده. واش نقول لكم يا البنات، شربتها بالماء تاع الحمص ولات بدات تحيا، اقسم بالله شربتها الصباح العشية تبدلت la couleur تاعها، تسمى جبتها من الطاقة تاع بيت القعاده ديتها للدروج، ديت النباتات تاعي كامل للدروج باش نتهلا فيها، قلت هنا على عيني باه نتهلا فيها مليح حتى ترجع ما شاء الله. هاني نلملها في التلوه، التلوه والماء تاع البقوليات يرجعها تهبل تهبل. مهم في الفيديو الجاي ونفهمكم اكثر ونعطيكم التفاصيل. هنا هذا النعناع جبته من الجاردينه اللي راح نوريكم، شوفوا الله يبارك لكم الورقة قد الماء. ثاني هنايا البنات، العطرشه، شوفوا العطرشه دارت النوار، هذا هو الموسم تاعها اللي دير فيه النوار. كتكوت وش بيك؟ المهم كل شيء دوك تشوفوه في الفيديو الجاي، الفيديو الجاي ان شاء الله، الجاي واللي بعده، واحد نحط لكم فيه الجولة في الجردينه وكيفاه ولات وهكا، والفيديو الاخر نحط لكم فيه les plantes كيفاش قاعدة نعتني بهم. واحد هنا الكسكسي اللي بقى مع la sauce اللي بقات، ال potager نظيفة، الماعن مغسولين، راحة نفسية ابدية لا تنتهي ان شاء الله ابدية ليا وليكم. وش بيك ماما تزحكي؟ ها يا قلبي. هيا قلت لكم، انني قاعدة نقول لكم، حطيت la sauce لهنا نقص هنايا، قلت في الاخر هذه هي ال هنا في المقطع هذا كي قاعدة نصور، قلت والله نهار كامل نغسل في الماعن، اغسلي البرمة الفلانية ولا فلانيه، غسلت الماعن 3 مرات ولا 4. علاش؟ في الاخر زاد قعد لي ماعون فيه la sauce وماعون فيه الكسكسي. هنا كان جاب لي الزوج شوية، تسمى ما جابليش الخضرة، جاب لي غير الدلاع وجاب لي هذا ما شوية مواد غذائية هذيك اليومية العادية. هذا الدلاع حطيت منه للعشاء، وجاب لي كيما قلت لكم هنا الكسكسي السكر، يعني مازال عندي بصح قلت له جيب لي هكا ديما تكون حاجة زايدة في الدار، انسان ما يدريش واش يكون، بالك des fois ننسى، انا des fois ننسى حوايج ما نقولوش عليهم، وحنا شوية بعاد البنات كيما قلت لكم، انا خارجين شوي عليها، نحب ديما تكون عندي réserve في الدار، ما نخليش روحي نطيح en panne خلاص. هذه هي، قلت لكم déjà الكسكسي ما عندي زوز خلاف مخبيين، بصح قلت له زيد جيب لي الكسكسي، السكر عندي واحد، قلت له جيب لي السكر، الملح، القهوة ثاني عندي واحدة، نهار هذا حليتها، بعد كيما حليتها قلت له عاود جيب لي واحدة خلاف، الخميره عندي واحدة مازال ما حليتهاش خلاص، درك نخبي هذه ونحل الاخرى. انا ما نديرش ravitaillement كبيرة البنات، واش هي ما نخليش روحي نطيح en panne، فهمتوني؟ انا ما نخبيش هذاك التخزين هذاك، ندير stock ما نديروش، بصح تكون عندي réserve ديما حاجة زايدة، كيما نقولوا، بطا قهوة زايدة، كيلو سكر زايد، كيلو ملح زايد، فهمتوني؟ بطا طماطم زايدة. هذه هي الطماطم ثاني عندي مازال ما فضلتش، قلت له زيد جيب لي واحدة، ولازمني نكمل الطماطم تاعي البنات اللي خدمتها في الصيف، مازال لي منها شوية لازمني نكملها. واش نقول لكم، شفتوا هذاك السميد تاع الشريفة البنات، هذاك السميد تاع الشريفة اللي. اللي شاركته معاكم المرة اللي فاتت. المهم الفيديو راح يفضل، الفيديو الجاي ان شاء الله نكمل لكم على سميد تشريفه. ديروا j'aime، كثروا التعليقات، نحبكم ياسر موت عليكم، واستناوني راح نحط deux vidéos اليوم، الفيديو في القناة هذه والفيديو في القناة تاع سمسومه 24 بنت صبوحه. يعني نحط الفيديو هذا والفيديو الاخر، ما على باليش وين نحط الاول، بس بربي ان شاء الله اليوم كاين deux vidéos، ادخلوا شوفوهم في زوز. كثروا التعليقات، ديروا j'aime، partage، اشتراك في قنواتي، تحت الفيديو في زر الاشتراك، ونحبكم ياسر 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 نموت عليكم. اليوم ما كثرتش عليكم، اشتركوا اشتركوا، j'aime j'aime j'aime، راني قلتها في الاخر بصح تهلاو كيما قلت لكم، راني وصيتكم في الاخر تاع الفيديو تهلاو. على بالي غير المتابعات الوفيات اللي راح يلحقوا للاخر تاع الفيديو، وهنا اكيد درت لكم مقاطع من الفيديو الجاي باش هكا تتحمسوا وتستناوني يا البنات. المهم تهلاو صديقاتي وسلام.